الناشط والمتظاهر علي الزينبي يلقي شعرا قبل لحظات قليلة من اعتقاله على يد القوات الحكومية في البصرة. فلنستمع. عشتانا بوطن تحكم الحرامية. عشتانا بوطن تحكم الحرامية، وياه اللي تلزمه يقول شعليه. مالات الشعب شا خلصن وين من قد الشغل فطر الرجلية. الله. عشتانا بوطن من قد حكم الحرامية، وياه اللي تلزمه يقول شعليه. مالات الشعب شا خلصن وين من قد الشغل فطر الرجلية، وتلحقنا العمايم والسلب والبوك، وكل واحد مسوي حزب يومية. ما كان الشعب ما لاقي خبزه يعيش، ويجي واحد يقول لك حكم شيعية. يا الشعب باعوه بالتفصيل، وخيرات الوطن ليران تالي. الله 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 الله. يعيش ما كان الشعب ما لاقي خبزه يعيش، ويجي واحد يقول لك حكم. ما كان الشعب ما لاقي خبزه يعيش، ويجي واحد يقول لك حكم شيعية. يا شيعة الشعب باعوه بالتفصيخ، وخيرات الوطن لإيران. عافية زينب عافية. ايش تترجى؟ ايش تترجى وطن متروس بس ديول؟ ايش تترجى وطن متروس بس ديول؟ والله.